الحديث الأول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام كأني دخلت عليه وقعدت بين يديه وهو واقع قبله على صدره ففاضت علي منه صلى الله عليه وسلم ثلاث سور مثالية: الأولى أعلى وأسفله عظيم وأسفله كالطبع فالأعلى والثانية فيه والثالثة الله عليه وسلم وإنها مستوعبة لتهذيب المراتب السافلة الجسمانية والعالية الروحانية والثانية تمهيد لنسبة السالكين الذين فسعت نسبتهم فيما يلي أسفل البحر والثالثة تمهيد لنسبة المنزوبي الذين فسعت نسبتهم فيما يلي أعلى فقط. ولما فهمت الفهم المراد بهذه السور الثلاث رفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وتبسم إلي ومس يديه وأشار إلى البيعة وقد انتحت اتصلت ركبتين فلقد صلى الله عليه وسلم بين يديه وصفعة ووضع ثقله على صدره وغمض عينيه وفعلت كما فعل فصاب على قلبي تلك المسمع الذي وجدتها أولا. الحديث الثاني: بينما المراقب في المسجد في بلدة بهمباي بعد العصر تشاهدت روحه الكريم صلى الله عليه وسلم قد حصلت فألبسني عذالا وظهر لي في ذلك الحين بعض دقائق العلوم الشرعية ولم تزل حينا بعد حين. الحديث الثالث: رأيت في المنام أن الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما نزلا في بيتي وبيد الحسن رضي الله عنه قلم وبصر لسانه وبسط يده في اليمين وقال: هذا قلم جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أمسك بيده وقال: حتى يصلحه الحسين وأصلحه وكان عليه ونبي لله من ذلك وقال الحسين رضي الله تعالى عنه وقال: هذا رداء جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.